عزاز. اذا نعطيكم واحد غير بالنسبه للبروغرام باش تعرفوا. غادي يكون السي احمد طلع ياخذ الكلمه بروميير بوزيسيون، استاذه عزه حدايا الاستاذه ديالنا دوزيام، استاذ المدير ديال التسويق سفيان الفيلالي تروازيام بوزيسيون، كاتريام كلمه لزايد، سانكيام استاذ البطوله المدير الاداري ومدير النشر. وتكون الاسئله نقصوا لنا شويه من لي كيستيون وسبعه رسالات ان شاء الله. شكرا. بون جورني. مساء الخير جميع الطلبة والطالبات الحاضرين اليوم، زملاء الصحفيين، وايضا زملاء سي زايد اللي هو خريج المعهد العالي للصحافه والاتصال كنظن الموسم الدراسي 2009-2010. وشرف لينا يكون حاضر معنا لانه كما كيتسمى باللغه الانجليزيه سكسس ستوري. هو الان مكلف باداره التحرير داخل احد اقدم المواقع الرياضيه، ولا اول موقع متخصص في الرياضه اللي هو موقع البطوله. فمرحبا بالسي زايد. معنا ايضا سي سفيان بن حمو، سي اسامه بن حمو، المدير المؤسس لقناه البطوله، واللي ايضا مشروع اللي بدا في 2008 وعرف تحقيق ارقام قياسيه ونجاحات كبيره. كما ذكرت الموقع الاول متخصص في الرياضه وفي المجال الرقمي وما يسمى بالصحافه الالكترونيه بصفه خاصه. فبالتالي مرحبا بسي اسامه بن حمو وشكرا على تلبيه الدعوه. كما كتعرفوا في قناه البطوله كاينين مجموعه من خريجين المعهد العالي للصحافه، منهم سي زايد امين المنور، الان التحقوا فتره تدريب نبيل رفيق وايضا حمزه عماره. فهاد الشراكه كتاكد العلاقه الكبيره بين مؤسسه المعهد العالي للصحافه والاتصال ومؤسسه البطوله. فبالتالي نتمنى هذا الشيء يتحقق ارض الواقع، وان شاء الله يكونوا طلبه وطالبات ديالنا اللي التحقوا بهذه المؤسسه. وايضا اي مره المعهد يقدر يعاون قناه البطوله في اي حاجه كانت عندها علاقه بالتكوين الاعلامي مرحبا. وايضا ما تفوتنيش الفرصه نشكر سفيان الفيلالي ايضا المدير التسويقي لقناه البطوله. سفيان اللي عنده تجربه كبيره في كل ما عنده علاقه بالديجيتال والصحافه الالكترونيه، اشتغل في مؤسسات دوليه كبيره. كنظن غيكون قيمه مضافه اليوم في هذا اللقاء، ونتمنى يلتحق بنا بالمعهد العالي للصحافه والاتصال كاستاذ. شكرا لكم ومرحبا بكم مره اخرى. المساواة واخا بين شويه، من الشيء اللي غادي نقول بانه المعهد العالي للصحافه والاتصال كيعرف واحد التجديد حتى في التفكير، حتى في المواد المقدمه للطلبه، اضافه على انه الصحافه هي انا كنعتبرها دائما على انها حرفه قبل ما تكون مهنه، والطالب يجب الاحتكاك اليوم مش غير التكوين ولكن لاكتساب مدارك متعدده، خاصه في مجال الاعلام. الصحافه ما عندهاش حدود نهائيه. الشيء الجميل على انه تكون في المملكه قناه رياضيه متخصصه الكترونيه، هذه اضافه في الرياضه، هذه اضافه كبيره. اختيار بعض الشباب انهم يخوضون فتره التدريب عندكم اكيد تؤكد قيمتكم الكبيره داخل المشهد الاعلامي. كنتمنى كذلك انه ان شاء الله تخرج من عندنا بنات متخصصات في الصحافه الرياضيه واللي يشتغلوا على الرياضه النسويه عندكم ان شاء الله، وتكون كذلك اضافه نوعيه بين المعهد والبطوله. مرحبا بكم بسميت الشباب. كان للاسف اليوم كان يصادف ان كل الشباب عندهم فترات تدريب. حملوني رساله ان نقول لكم كاعتذروا لانه ممكن حتى من بعد 6 يكونوا، وبالاضافه انهم حاملين لكم مرحبا وسهلا بكم بالحسن.
كده عزيزة شكرا كثير. إذا احترام البرنامج ديالنا اون باس على التروزيام بوان سي أسامة الفيلالي. مرحبا. Salam alaikum. Déjà, c'est un grand plaisir d'être là au nom de tous mes collègues de Botola Média. C'est un grand honneur d'être un partenaire d'un institut comme la vôtre. غنحاول نزيد واحد القيمه مضافه لهاد السيناتور الباترونيا باش نبارطاجي معكم شويه لو فيكو ديال البطوله دورون هاد 13 ولا 14 عام اللي عشنا، ومن هنا نهضروا على واحد السوجي اللي يمكن حتى لاكتواليتي كتفرضوا علينا، اللي هو شنو كيغير الديجيتال في الميتي ديال الجورناليست. بزاف منا كيعرف الجورناليست كميتي تراديسيونيل، واليوم تيوقع بزاف ديال لي شونجمون عليه، وليدي ديال هذه الكونفرنس هي تكون واحد ليشونج بيناتنا باش نعطيوكم شويه البوان دو في ديال المؤسسه، وانتم تعطيونا لو بوان دو في ديالكم كجيل جديد اللي طالع في الصحافه الرياضيه. دونك غيكونوا 4 لي سوجي رابيدمون في هاد لا كونفرنس. دونك غنحاولوا نبريزونطيو البطوله الناس اللي ما كيعرفوهاش في جميع النواحي ديالها، لان البطوله هي مؤسسه اللي كتسمى البطوله ميديا. دونك ماشي صحافه، كنعتبروا راسنا اون اجونس ديجيتال سبيسياليزي دون لو سبور. دونك ملي كنقولوا اجونس كنانكليو لا بارتي ميديا، مي كاين بزاف ديال الحوايج اللي كنديروا حنا، كو سوا دي زيفينمون، كو سوا دو كونتوني اكسكلوزيف بور لي مارك اللي كيقدر يزيد واحد القيمه المضافه لداكشي اللي كنديرو. نهضروا شويه على الديجيتال. شنو هو الديجيتال؟ لان الديجيتال واحد الكلمه اللي كيستعملها بزاف الناس ولكن ما عارفينش منين جايه. وثالث حاجه غنهضروا على الديجيتال في الميدان الرياضي. Et quatrièmement, on va parler de le digital dans le sport à l'ère du Covid, puisque le digital a beau changer beaucoup de choses dans même la consommation de le contenu sportif, et notamment à travers le digital. Donc on va discuter de ce point-là en dernière partie. Après, je laisserai la parole à Zaid et Oussama pour conclure, Inch'Allah. Alors, le Botola rapidement, donc le Botola c'est le premier média sportif digital au Maroc, donc avec à peu près 7 millions d'utilisateurs uniques par mois, 5 millions de téléchargements sur l'application mobile. Ou l'idée de Botola, il y a le contenu de qualité, crédible, ou en même temps avec des concepts originaux qui suivent une logique innovante. Je pense que البطوله هي الميديا الوحيد في المغرب اللي عنده اون ايكيب تكنيك الداخل ديالو، صافي حنا ما كنديروش سيت على ان تومبليت ووردبريس ولا شي حاجه اللي وان شوت. عندنا اون ايكيب تكنيك ديال 5 بيرسون اللي كل نهار تيبروبوزيو شي حوايج جداد في ليكسبيريونس يوتيليزاتور. اي سا بور نو سي تري امبورطون، لان كنعتبروا لو سيت pas uniquement un site où les lecteurs viennent lire des articles, mais où ils viennent consommer du contenu digital lié au sport tout en ayant une expérience utilisateur. Donc, on peut étudier la consommation dialogue, mais en fonction de l'étude, on peut proposer des nouveaux produits. Botola est aussi présente sur les réseaux sociaux, puisque comme vous le savez, les réseaux sociaux c'est quelque chose qui aujourd'hui est primordial dans la diffusion de l'information. Et donc la présence de Botola a commencé très tôt, notamment sur Facebook, à travers une communauté aujourd'hui qui fait plus de 4 millions de fans. C'est parmi les plus grandes communautés, sachant que c'est un domaine spécifique, le sport. Instagram depuis 2 ans, depuis la Coupe du Monde 2018, ou Twitter qui est à moindre échelle, mais sur lequel en fait l'audience est très particulière. Ou dès que ça a le sujet en particulier, le Twitter في المغرب, c'est voilà, mais chez Twitter في السعودية, mais chez Twitter في l'Europe, donc c'est très différent. Alors, le Botola aussi organise des événements. Alors, au-delà de la couverture, les journalistes d'Ienna, en fait, on met à disposition de nos clients, donc les annonceurs, les qui de la publicité, des concepts autour du sport. Donc, ça peut être un événement sportif, ça peut être le e-sport, le gaming, ça peut être un concours de freestyle, ça peut être une activation sur le digital, sur les réseaux sociaux. Donc, en fait, tout ça, c'est quelque chose qu'on fait en lien
avec la rédaction, parce que toute annonce ou toute chose qui est véhiculée sur nos réseaux sociaux, sur le site, doit être en accord avec la stratégie éditoriale. ما يمكنناش نغلطوا في العربيه، ما يمكنناش نكتبوا شي حاجه اللي ما غتكونش موافقه لداك الشيء اللي كنكتبوا في البطوله يوميا، ولكن كدار بواحد الطريقه اللي جديده اللي ما كنشوفوهاش في الصحافه التقليديه. دونك ما كنعولوش غير على داك لا بوبليسيتي نورمال اللي غتجي غديرها وسط لي زارتيكل ولا غديرها اون بانيير، مي كنمشيو ناكومبانيو لي مارك فواحد لو كونتوني اللي ديفيرون اي انوف. الوغ rapidement en fait le digital علاش بغيت نفسر شنو هو، لان c'est important de savoir d'où ça vient avant de réfléchir digital. Il faut savoir d'où ça vient. Parfois le digital est un peu il y a une confusion entre le digital et le numérique, c'est pas la même chose. Le numérique, c'est quelque chose qui est apparu au début des années 2000 فاش دخل internet في الديور. Donc هنا ولينا كنسمعوا بالنيميريك. Mais après, en fait, le digital est apparu avec l'apparition des smartphones. D'ailleurs, le mot digital, en fait, en anglais, il se rapporte au doigt. Donc, donc le digital, en fait, avec la démocratisation des smartphones, encore plus, je vais dire, dans les pays sous-développés, parce que الناس اللي كيأكسيديو للانترنت في افريقيا كاملين كيأكسيديو لها تقريبا بنسبه كبيره من الموبيل. Ce qui n'est pas le cas par exemple en Europe ou en Asie où la DSL, la fibre est développée depuis des années, où les gens se connectent plus le réseau domestique que le mobile. Donc en fait, le digital, en fait, il place l'utilisateur, donc au centre des systèmes d'exploitation. Alors que le numérique, on reste focusé sur le matériel, sur l'internet, sur des choses qui sont matérielles. La spécificité du digital en fait c'est que تقدر اليوم تكون في الطوب ولا غدا تهبط تينسى كلشي. Donc c'est un domaine qui évolue très vite, sur lequel il y a eu des acteurs ما كنهضروش حتى au niveau ديال المغرب mais au niveau mondial اللي كانوا peut-être dans les années 2000 ولا 2005 كلشي دوز MSN كلشي. المهم peut-être la génération ديالكم لا ولكن la génération en tout cas ديالنا MSN, Caramel, Emule, donc c'est des choses اللي حنا ولكن اليوم هادو c'est des acteurs qui n'existent plus aujourd'hui. Aujourd'hui يمكن نتوما غتعرفوا سكايب، غتعرفوا تيك توك، غتعرفوا انستغرام. Et ça je pense que ça a été un peu la philosophie de البطولة depuis le début, c'est de se dire en fait البطولة est un média sportif mais gardons l'innovation, parce que si on n'innove pas au fil du temps, on va disparaître comme ont disparu d'autres avant nous. Donc, comme il y a une équipe technique là à l'intérieur, qu'il y a un contenu, l'équipe تبدل من عام لعام باش justement ما نبقاوش واش بحال دابا الصحافه كلنا كنا كنشريو بيتيت الصحافه المكتوبه واحد الساعه صافي ما بقيتيش كتشري لان الانفورماسيون كامله كتلقاها. وكاين صحافات مكتوبه اللي طوروا من راسهم وعطاو واحد البرودوي التيرناتيف، كاين شي واحد اخرين اللي ما عطاوش وهذوك راه اليوم راه ما كنسمعوش كاع بهم. دونك ليدي هي هذه في الديجيتال ديما se poser les bonnes questions, l'innovation, le temps, c'est tout. Alors, le digital, déjà, je pense que عارفين كاملين الربيع العربي انطلق من digital, donc هذه أول حاجة. Donc le digital donne le pouvoir au peuple, ce qui n'était pas le cas avant. Le digital permet l'ouverture à des zones d'interaction اللي ما كاينينش، ça veut dire يمكننا نسمعوا ناس peut-être في شي بلايص بعاد تيعطيو الراي ديالهم في شي حوايج اللي قبل ما كناش كاع تسمعوا عليهم. لو ديجيتال aussi est un levier d'économie, c'est-à-dire بزاف ديال لي ميتيي اللي كريي aujourd'hui sont liés au digital. ماشي غير في الصحافه، غتلقاوها في الديفلوبمون، غتلقاوها في الانفورماتيك، غتلقاوها peut-être في l'industrie، غتلقاو donc tous les domaines en fait aujourd'hui les métiers اللي جايين en relation avec le digital. Ou le digital, l'avantage de lui, il est mondial. Je pense que la génération d'hier peut-être ما bénéficieش منه à plein régime, mais aujourd'hui الشباب عندهم واحد لا بلاتفورم فين يقدروا يطوروا راسهم براسهم، ما يحتاجوش كاع المدرسه. راه دخل غير اليوتيوب وفورمي راسك فيما بغيتي. تقدر تكون peut-être médecin وبغيتي دير فوتوشوب راه تقدر تتعلم غير في يوتيوب. Donc هذه c'est un avantage. Donc qu'il faut prendre comme un avantage. علاش؟ لان كتخليك انك ديما كتطور من نفسك.
انك ميم سي نتايا عندك ان ديبلوم دو جورناليست وتطوروا الحوايج ويمكن ما بقيتيش داكشي اللي قريتيه هو اللي اليوم كيطبق، اجي نفورمي راسي. دونك هذا سي ان افونتاج. في كوفيد شحال من واحد كان يقدر يخدم من دارو، سكي نيتي با الكا بوتيت دون لي زاني 80 ولا 90 بنادم كان بالسيلو ورقه تيخدم ولا ما كانش كاع بيسي. دونك دوكو كان الكوفيد في ديك الوقيته راه كلشي جلس، ليكونومي جلسات وقفات. اليوم سي با الكا. دونك كاين هاد لا بارتي اميليوراسيون ديال لورغانيزاسيون او سان دونتربريز. و ابخي كاين لا بارتي ديال لا سوسيتي كيفاش كتانتيراجي بيناتها. C'est-à-dire le digital permet à la société, les différentes couches ديالها, les différents genres ديالها, les différentes races ديالها انهم يكومونيكيو بعضياتهم، انها كتخلي الناس يهضروا بعضياتهم باش تزيد بالمجتمع لقدام. عاوتاني فاش كنخدموا في الديجيتال كنخصنا نفكروا في جميع لي جينيراسيون، ماشي نساو والدينا ولا نساو جدودنا، لان الديجيتال راه aujourd'hui il doit couvrir toutes les couches de la société. Alors من لا جينيراسيون اكس شفنا كيفاش والدينا وكيفاش جدودنا بداو كيهضروا في واتساب، بداو كتعيط لهم فيديو كيجاوبك. شحال هادي بيتيت هي 10 ما كانش كاع تيزعم انه الوغ كو فاش شاف انه هادشي ولا تيسهل حياته، انه كيخلي يشوف وليداته، انه تيدير شي. دونك حتى هو دخل في الديجيتال، بيتيت دخل لها بواحد الطريقه اللي محدوده، ولكن راه تيطور حتى هو من راسو، تيحاول يمشي لليوتيوب تيشوف شي حوايج اللي كيانتيريسيوه، بيتيت شي حوايج اللي ما مفيدينش كتمشي لهم، ولكن حيت ما لقاش اللي اورينتي. دونك لو ديجيتال خصك ديما فاش تفكر في ان برودوي ديجيتال تفكروا سور لي ديفيرونت جينيراسيون. دونك لا جينيراسيون اكس اللي هي لا جينيراسيون ديال الوالدين وجدودنا، لا جينيراسيون ايغريك اللي هي لا جينيراسيون ديالنا، ولا جينيراسيون زد هي لا جينيراسيون اللي جايه اللي عاشت غير في الديجيتال ما كتعرفش حاجه اخرى. كاين الناس اللي حل عينيه على سناب شات وحل على انستغرام وعلى فيسبوك، دونك فاش كتهضر له على خدمه بورقه وستيلو ولا لي ميل ولا لا، بالنسبه له شي حاجه اللي ديباسي. دونك ديما فاش تخدم ان برودوي ديجيتال داكشي اللي كنحاولوا نديرو عند البطوله هي ان ديما نفكروا في هاد الثلاثه ديال لي سيبل، ماشي نكسكلويو واحد على واحد، لان خاصنا لانفورماسيون توصل للماكسيموم. دونك كنحاولوا نديفوزوها في تو لي كانو بوسيبل باش نقدروا ندوشيو لو بلو كرون نومبر ديال لي اودينس. هادو سي دي شيفر كلي رابيدمون في المغرب ما نطولش فيهم، مي aujourd'hui le Maroc est parmi les pays les plus digitaux en Afrique. وهذا بواقع الارقام وبواقع لي زيتود اللي كيداروا. عندنا تقريبا 3/4 ديال لا بوبولاسيون اللي aujourd'hui كونيكتي للانترنت. عندنا اون بينيتراسيون ديال لي سمارت فون ديال 75%. دونك تقريبا 3 المغاربه على 4 عندهم سمارت فون aujourd'hui. دونك كي دي سمارت فون دي ابليكاسيون موبيل دي واتساب دي انترنت. دونك هادشي كامل تيخلينا اننا نقولوا ان المغرب غادي في اتجاه مزيان، غير هي خصنا حنا كصانعين محتوى نكونوا في المستوى ديال داكشي اللي كيتسناو منا الناس. وهادشي ماشي ساهل، لان راه تتكون وسط بحال نقولوا محيط ديال الكونتوني فيه المزيان وفيه الخايب. كيفاش انت كصحافي غتقدر ديستانغي راسك باش تكون شي حاجه اللي مزيانه تشوف الاودينس. الوغ ندخلوا في الديجيتال سبور. ديجيتال سبور تيعجبني هذا الشيما لان كيعطي شويه التغير اللي وقع في الميتي ديال الجورناليست دون لا ميزور او افون لودينس ولا لي سوبورتير ولا لي فان، و جو بونس لا جينيراسيون ديالنا حنا اللي عندهم 35 36 عام عاشوها، كنا كنتبعوا لاكtualité دو فوتبول اترافير لا تيلي. اون بوفي انشيني 7 8 ماتش سكسيسيف لا تيلي، نشوفوا le studio avant match, le studio après match ou les interviews, parce que c'était le seul moyen d'avoir l'information, de savoir les joueurs qu'est-ce qu'ils pensent des matchs, le coach qu'est-ce qu'il a, pourquoi il a fait tel ou tel choix. Donc avant les journalistes, c'était تقريبا avec les sites internet ou les ligues ou les agents هما المنبع الوحيد ديال المعلومه. دونك الا ما الصحافي ما مشاش لكاس افريقيا باش يغطي ما غنعرفوا والو، لان ما شفناش في التلفازه وانترفيو لنا تيل و تيل جوور ولا تيل و تيل كوتش، اون فا ريان سافوار. اجوردي هادشي كامل تبدل، ولا جورناليست اون سورس بارمي دوطر. لو سوبورتير il n'attend pas forcément l'analyse avant match، هو راه بدا الماتش 4 ايام 5 ايام قبل مع صحابه في لي ريزو سوسيو، مع لي ميديا في الديجيتال، مع لانتيراكسيون افيك لو كونتوني اللي كيجي من قلب الحدث،
ولا ديفوزيون حتى هي تغيرات، صافي لا ديفوزيون ما بقاتش كالتلفازه بوحدها عندها الاحتكار، ولا الجورنال اللي كيمشي سوق بلاص وكيكتب لنا دي زارتيكل، ولا دابا اطنان ديال لي سيت كيجيبوا تصاور، كيجيبوا فيديوهات، كيجيبوا دي انترفيو، اي دونك سا شونج توتالمون لو ميتي دو جورناليست. دونك لي جورناليست اللي عرفنا قبل مات، دابا رانا كيفاش هاد الجورناليست حتى هو غيتبدل باش يساير هاد الشيء ويجي يعطي لانفورماسيون لهذاك لو فان بواحد الطريقه متغيره باش يديستانكا بارابور لهذوك اللي، لان الاف ديال لي باج ميتنون كاينين، الاف ديال لي ميديا ديجيتو كاينين، ولكن كتبقى في لاكاليتي. هذا هو المهم. وحاجه اخرى اللي ما كانتش قبل هي داك لو روتور دو لودونس فيزافي دو لا سورس. قبل كتعطي لانفورماسيون ما كتعرفش داك الناس كيفاش خداوها. راني قريت باغ اكزومبل في جريده معينه واحد الخبر، ولكن ما عرفتش انا هذاك اللي قرا داك الخبر كيفاش رياجا بارابول داك الخبر. دابا بالسوشيال ميديا سقرا غير لي كومونتير ديال ارتيكل حطو بوزي في فيسبوك ويبان لك كيفاش خداو الناس داك الخبر. دونك هذه كتبدل حتى الموازين، لان تيبقى الجورناليست بني ادم، دونك تيتاثر بداك الشيء اللي كيسمع وداك الشيء اللي كيشوف. قبل راه كان كيعطي وما تيسمعش، دابا تيسمع وخصو يبرودويزي، دونك واش داك الشيء كيأثر عليه معلوم، لان تيبقى بني ادم. غناخذ هاد التصريح ديال الي اللي هو البريزيدون ديال فريق يوفنتوس الايطالي، اللي قال ديرنييرمون انه ان فيت لا كومبيتيسيون اللي جايه ماشي مع الرياضات الاخرى ولا ما بين لي كلوب هما نيت. المستقبل الكومبيتيتور ديال الكره ولا ديال الصحافه الرياضيه راه هما فورتنايت، راه هما ليغ اوف ليجند، راه هما فيفا، شي حوايج اللي اليوم تيلعبوها الجينيراسيون اللي طالعه. اليوم انا سولتي دراري عندهم 14 15 عام يقول لك انا ما نقدرش نتفرج في الماتش كامل، ما بقاش عنده الصبر، هو خصو يتفرج بوتيت في 10 دقائق ديال الريزومي، واخا هادشي الا كان متبع كره وصافي ما عندوش هو ساعه ونص باش يخسرها في مباراه كره القدم. دونك كيفاش هاد الناس هادو غنبدلوا حنا من طريقه ديال اون فا شونجي دو كونتوني باش ناتيريو هاد الناس. دونك هنا لا كيسيون، دونك هنا علاش مسيرين كبار دابا على برا تيقولوا انه راه ما خصناش ندابزوا غير بيناتنا. داكشي علاش بحال دابا كرياو لا سوبر ليغ على هاد الصدد، على ان السوبر ليغ من الاستراتيجي ديالها انها تغير من طريقه ديال الكره، بوتيتر ما نبقاوش جوج ميطات، يوليو غير 3 الميطات ديال ربع ساعه ولا ديال 2 ساعه، غيبدلوا بوتيتر في الميكانيزم ديال لو جو باش يقدروا يتيريو هذوك لا جينيراسيون جديده، لان هذيك لا جينيراسيون جديده هي المستقبل، هي اللي غتكونسومي، هي اللي غتشري تونيات، هي اللي غتفرج. دونك الا ما تفرجاتش في التلفازه، التلفازه راه من شحال هذه راهي تقريبا واحد 60 حتى 70% ديال لا بار دي ريفوني بوبليسيتير ديال اون ليغ ولا ديال اون فيدراسيون. دونك هاد لو شونجمون دون لا كرياسيون و لا كونسوماسيون دو كونتوني كيفاش دار؟ كما قلت بالامس كان لو كونتوني كيتصور كيتعطى للمفرد الرياضيه ولا البين سبور ولا اي تلفازه اللي كتكون على الساتيليت وكيشوفوها الناس. ما كاين لا تريتمون، ما كاين لا سوشيال ميديا، ما كاين والو. اليوم وغدا غتكون لو كونتوني اول حاجه ما كيتعطاش الميديا واحد، كيتعطى بزاف لي ميديا، وغيكون لو سوبورتير ولا لي فان بارتي انتيغرونت من لا كرياسيون دو كونتوني. كنشوفوا باغ اكزومبل اليوم في تيك توك راه تلقى 90% ديال الكونتوني اللي مبرودويزي راه ماشي لي ميديا اللي مبرودويزي، راه مبرودويزيوه الناس، اي بورتون كاينه لودونس. دونك حتى لو سوبورتير لوي ميم il est devenu créateur de contenu. وهادشي تيبدل لابروش كومبليت ديال لا كرياسيون دو كونتوني. مابقاش انايا غير نعطيك الماتش وتشوفو ونعطيك لوغو وندير لك اشهار ما بقاش داكشي. وما غير بوتيتر اليوم في المغرب ماشي با انكور لو كا باسكو يا مونوبول او نيفو ديال لا كرياسيون دو كونتوني، مي سا فيندرا. On peut pas rester comme ça comme ce qu'on a aujourd'hui. Et les offres ديال le contenu sportif, ils se sont diversifiés. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, on l'a vu par exemple avec beIN Sport qui propose une alternative via le digital avec beIN Connect,
On a des fournisseurs de contenu qui proposent des abonnements بحال Netflix اللي غيوليو نتفليكس ديال السبور على برا. peut-être c'est pas le cas aujourd'hui في المغرب ولكن ça viendra. دونك هذا الشيء كامل كيخلينا اننا حنا كاعلاميين خصنا نحطوا راسنا في هذه الخريطه ديال الكونتوني، لان حنا كرياتور دو كونتوني بغينا ولا كرهنا. ولكن كيفاش هاد الجورناليست غيطور من نفسه باش ينافس هاد الناس الاخرين. دونك الا ما درتيش الفيديو ولا ما كنتيش كتعرف في السوشيال ميديا ولا ما كنتيش عندك واحد ليكسبيرتي شويه في فوتوشوب وشويه في ادوب بريميوم، هادشي كامل غيخليك انك تبقى جورناليست كلاسيكي واللي بوتيت حتى واحد ما غيقراك. اليوم كاين دي لاعبين اللي كيوازيو دي ميديا كاملين، صافي الا خليتي شي كريستيانو ولا ميسي ولا نيمار راه بوست واحد تيتوشي ملايير الناس في الريتش. دونك هادشي راه بوتيت ميديا ما كيديروش. دونك هاد لا مارك اللي غتمشي دير بوبليسيتي عند الميديا غتقول والله ما نسبونسوريزي هاد السيد راه يوصلني الناس احسن ما غيوصلوني الميديا ولا احسن ما يوصلني الجورناليست. دونك هادشي علاش ديما خصنا نفكروا في انه لا كرياسيون دو كونتوني خصها تكون ادابتي لا سيبل و ادابتي لودونس باش نقدروا نوازيو هاد الناس وكل واحد يكون عنده اون بار دودونس. حاجه اخرى اللي خصنا ناخذوا في بعين الاعتبار هي انه الناس ما بقاوش كيتفرجوا غير باش يتفرجوا. كتلقى بحال دابا اaujourd'hui لا نوفيل جينيراسيون منهم حتى انا الصراحه كان جو regarde un match de football mais en même temps je suis sur mon mobile. Je vais sur Twitter, je vais sur Instagram, je vais voir tel but en replay, je vais aller voir qu'est-ce qui s'est dit autour de telle ou telle action où il n'y a pas eu penalty. Donc déjà avec l'attention vis-à-vis du contenu ما بقاش à 100%. Donc تقريبا 76%. Donc 3 على 4 الناس تيكون عندهم اكسي السوشيال ميديا en même temps de journalistes sur les médias digitaux. فهمتي؟ ما عدا الا كانوا دي جورنال كلاسيك ولا دي تيلي كلاسيك اللي ديفلوباو من راسهم مشاو حتى للديجيتال. دونك لو ديجيتال سي لافونير دو جورناليزم كليرمون. Ou le digital, il s'immisce aussi dans l'évolution technique de le sport lui-même. On a vu par exemple dans les entraînements comment le digital il permet d'avoir des statistiques en temps réel dans la préparation des joueurs. On a vu comment le digital par exemple via le big data permet de recruter des joueurs. Aujourd'hui par exemple le Liverpool عندهم 10 الناس تيخدموا في big data. شنو هو لو رول ديالهم؟ هما ياناليزيو اللعابه ان بو بارتو دون لو موند. 10 بيرسون ا طون بلان. راه جابوا ديرنييرمون دي جوور اكسكلوزيفمون فيا لا بيج داتا. غير لاناليز لي بيرفورمانس دو جوور ا ترافير ديفيرون بارامتر كتعرف واش هاد لو جوور غيلعب لك في السيستيم ديالك ولا ما غيلعبلكش. تياغو بحال داك لو جابوني اللي جابو من لايبزيغ مينامينو. دونك هادو بزاف هادو كاملين جابوا اترافير لو ديجيتال. دونك لو ديجيتال كيحول في لو ميتي ديال الناس و لو جورناليزم il n'est pas زعما اكسكلود دو لافير. زعما راه غدا راه نتوما راه خصكم تلقاو راسكم لو ميتي ديالكم il est touché directement par la transformation digitale. Alors rapidement le digital à l'ère du Covid. Alors le digital en fait est déjà quelque chose d'important dans toutes les industries. De façon un peu, on va dire, pas forcément équivalente, mais l'épidémie de le Covid-19, il a accéléré les choses. Pourquoi il a accéléré les choses? Parce qu'avec la crise, on réfléchit deux fois plus vite sur la transformation de pour éviter la crise. Donc il a aujourd'hui, l'industrie qui a مشكل. اجي نلقاو شنو هما لي سوليوشن اللي الا وقعت لا ميم ايبيديمي وراك تشوفوا انه اليوم مازال ما خرجناش من ليبيديمي ابخو ان اون اي دمي كيفاش غنترانسفورمي من راسي باش نتادابتا لي فيوتور كريز. Et le digital est un atout qui permet de le faire à travers la génération de revenus supplémentaires, ça veut dire tout ce qui est e-commerce. راك شفتوا لي e-commerce comment il s'est développé. Peut-être بزاف منكم شراو في انترنت durant l'épidémie وقبل ما كانوش كيشريو في انترنت. Donc ça d'un côté. كاين tout ce qui est fan engagement, c'est-à-dire بزاف لي سبونسور استعملوا le digital لان les fans ما بقاوش كيمشيو للتيران. Donc du coup ils se sont tournés vers le digital pour engager les fans et les supporters parce que ils savent que c'est le supporter le nerf de la guerre.
La valeur du football, il a les supporters. Le football, tu viens tout petit. Alors qu'on pensait le football puissant, personne ne pouvait toucher au football. Et aujourd'hui, les audiences du football sont en chute. Car regarder un match de football sans supporters, ça n'a pas le même goût. شفنا الفينال البارح ديال l'Euro 2016 راه بحال كتفرج في كره اخرى. Donc du coup, le fan, il doit être mis au centre des préoccupations, notamment في المغرب. خصنا نكونوا واقعيين. واش حنايا باقي الناس تيفيقوا مع 6 الصباح باش يمشيو يشريو تيكي، يبقاو شادين 8 ولا 10 الساعات ديال الصف ويشريوه في التالي مارشي نوار؟ ما يمكنش. اليوم الناس تيبيعوا لي تيكي par le digital, qui échangent les tickets par le digital. Donc tout ça pour dire que le digital, il va transformer l'organisation des organisations sportives. Si ce n'est pas aujourd'hui, ça sera demain. Après, est-ce que demain, c'est dans quelques mois, dans quelques années, une dizaine d'années, je ne l'espère pas, mais on est obligé de suivre la cadence. Et la génération, la génération de YouTube ou Twitch, راه ما عندهم الصبر ديال هادشي، ديال يجي التيران مع 10 الصباح باش يتفرج ماتش في 6 د العشيه. حنا درناها باش تشد بلاصه مزيانه ولانك tu tiens à ce club وباغي تشجع. واحد اخر راه يقول لك انا باغي نشجع، ولكن انا ما نجيش نجلس 10 ساعات في التيران من وقتي نضيعها باش نجي نتفرج في الماتش. دونك هادشي كامل حتى اون طونك جورناليست خصنا نكونوا اكتور فيه ونبينوا لي ديريجون ديالنا انه الناس راه باغيين لو شونجمون. دونك حتى حنا اون فوا qui doit être entendue. L'impact aussi du Covid, il a été fait sur la couverture. كان كيهضر زيد قبيله على ما كاينش يمكن في التاريخ بطوله وطنيه اللي سالات في نهايه يوليوز. اول مره في التاريخ. دونك نورمالمون هاد الوقيته لي جورناليست راهم تيتبحروا ياك، ولكن اليوم كنلقاو راسنا انه الكوتيديان ديالنا مبدل. دونك خصنا نتادابطاو. كومبيتيسيون بزاف تروبورطاو، واحد اخرين تانولاو. دونك هادشي كامل كيخلينا اننا كنفكروا جوج نوبات وكنحاولوا انوفيو داكشي اللي كنديرو باش ناكومبانيو هذا الشونجمون. الوغ شنو بدل الكوفيد 19 في لا كوفرتور ديال الجورناليزم؟ بدل اول حاجه لابسونس دي سوبورتر. دونك كما قلت لي فان سون لو سونتر ديال لو فوتبول ولا دو سبور اون جينيرال. دونك فاش ما كيكونوش لي سوبورتر لو جورناليست ما عندنا يدوي، يخرج من التيران، يخرجوا اللعابه. الا ما كانوش لي سوبورتر اللي غيدويو معاه بداك لا باسيون ديالهم بداك لونغاجمون ديالهم، حتى لو كونتوني تيضعف. فهمتيني؟ دونك هادي تنعقل على زيد داك الفيديوهات اللي كنديروا على التيفويات وعلى ما داكشي كامل ما كاينينش. الوغ كو لي سوبورتر هما اللي كيعطيونا هاد الكونتوني. الحاجه الثانيه هي انه الصحفيين ما بقاش يمكن لهم يمشيو للتيران. هذه كتبدل بزاف د الحوايج. كتولي كتسنى التصاور يجيو ولا ما يجيوش، كتولي كدير انت كمؤلف كتصور بواحد الطريقه وكيجيوك تصور بطريقه اخرى. كتلقى راسك انك ما يمكنلكش تغطي الحدث بواحد الطريقه اللي مؤلف كديرها. دونك حتى الخدمه ديالك كتبدل. الحاجه الثالثه هي 3 شهور وما كاينش رياضه كاع. دازت 3 شهور ديال الكونفينمون ما كانش رياضه. حنا تقريبا 3 شهور حنا كنكتبوا على الكوفيد. الدراري ادابطاو بدلوا من الستيل ديالهم لان ما كتكتبش في الرياضه بحال اللي كتكتب على الكوفيد. دونك والحمد لله هادشي خلانا ان لودونس ديالنا بقات متبعانا، ومع المصداقيه ديالنا الحمد لله الناس كانوا كيلقاو المعلومه الصحيحه. واخا حنا ماشي ما كناش داك ذوي الاختصاص، كنا كنعطيو داكشي اللي موثوق به واللي الدراري كيديروا واحد الاجتهاد فيه. دونك هادشي وقع اليوم راه غادي يوقع حاجه اخرى. دونك الميتي ديال الصحافي خصو ديما يكون ماشي انا صحافي رياضي غنبقى في قنتي ما كاينش لي زيفينمون سبورتيف غنبقى جالس في. دونك ديما داك الصحافي خصو يطور من نفسه ويلقى راسو في بلايص اخرى. الحاجه لامباكت الرابع هو لا بيس دي ريفونو suite aux investissements des annonceurs. Donc بطبيعه الحال لو كوفيد a touché plusieurs industries. بزاف ديال لي زانونسور نقصوا من لي بودجي دو بوبليسيتي ديالهم. دونك بزاف ديال لي ميديا
لقاو راسهم du jour au lendemain avec 0 dirham de revenu. Donc هنا إلا ما كانش عندك une organisation solide avec une solidité financière, avec derrière des relations avec les annonceurs qui est crédible, راه بزاف لي ميديا ماتوا. جو بونس الا كنتو كتعرفوا شويه الدومين راه بزاف الصحافات ماتوا اكوز دو سا ولا جراو على الناس كاملين خلاو ما بقى عندهم حتى صحافي. حنا الصراحه فهمتي هذه كنشكر عليها السي اسامه والمؤسسه كامله، هي انه on a réussi à garder l'ensemble des effectifs de Botola durant la pandémie. Et ça, je peux vous dire, c'était pas quelque chose de gagné d'avance. C'est pour ça que فاش كتخدموا مع un média ديما كتعرفوا معنا خصكم تعرفوا معنا نتخدموا. Donc هضرت على l'actualité ديال le Covid durant la pandémie où effectivement donc la partie donc هادشي اللي كاين بغيت نبارطاجي معكم. Ce que je peux vous dire pour conclure, c'est que le Botola, à travers ce partenariat aussi, elle envisage de former et d'intégrer, Inch'Allah, des gens qui viennent de l'Institut, qui ont plusieurs projets à l'avenir, qui est la version française, qui est la partie vidéo qui est en plein développement. Donc, toutes les énergies positives, les profils qui souhaitent travailler dans un environnement jeune, innovant وباغيين يطوروا من راسهم. C'est-à-dire que en tant que صحفي انت فاش كتجيب الباك جراوند ديالك تبارك الله avec la formation que vous avez راه كتجيب ولكن entre le théorique et la pratique راه كاين واحد المجال كبير ديال لا ديفيرونس. بنادم حنا كان ريشيرش c'est pour ça que 90% des effectifs عندنا بداو à travers des stages بحال اللي كيدير الدري بحال اللي داروا دراري اخرين قبل واليوم كيخدموا عند البطوله. علاش؟ تو سامبلومون باش تعرف الثقافه ديال لابواط كي دايره، تشوف راسك واش ملائم ليها، لان كاين واحد غيبغي يخدم في واحد السيستيم مؤسساتي غيجي مع السبعه غيمشي مع الثلاثه وبالبادج، ولكن لا كولتور دو لونتربريز ديالنا الي ديفيرون. كنطلبوا منك شويه الاجتهاد، كنطلبوا منك شويه ديال لوطو فورماسيون، كنطلبوا منك واحد لونغاجمون بوتيت سوبليمونتير، ولكن اون كون بوتيت repartir عندك بليزيور افونتاج en ligne. Voilà. Merci beaucoup pour votre attention et si vous avez des questions, n'hésitez pas. أستاذ سفيان تبارك الله عليك. دونك جو غارد أنا واحد كلاسيك انوفاسيون سي تري بيان دي اكسلون. دونك نحترموا المسائل هنا. اون باس نيميرو 5 سي أستاذ أسامة بن حمو المدير الإداري. السلام عليكم. أسامة بن حمو، مدير نشر من المؤسسين ديال الموقع ولا المؤسسه ديال البطوله اللي هضر عليها الصديق ديالي الزميل ديالي سفيان، اللي شرح لكم البطوله كيفاش دايره وكيفاش كتعمل وكما تنقولوا المايند سيت ديالها، يعني كيفاش حنا خدامين. تنشكر المعهد اللي استقبلنا ورحب بينا، وتنشكر السي احمد طلال اللي حل هذا الباب باش تكون واحد الشراكه ان شاء الله بين مؤسسه البطوله ميديا والمعهد العالي للصحافه، اللي حنا بدورنا تنحلوا الباب لكاع الخريجي ولا الدراري اللي تيقراو باش نعاونوهم ولا اي حاجه فاش في الصالح ديال الدراري باش يطوروا من المهارات ديالهم، ولا ان شاء الله يكونوا معنا في المستقبل في كاع المنصات اللي كاينين دابا ولا اللي غنلقاوهم في مؤسسه البطوله ميديا. والكلمه ديالي كتبقى في الاسئله ديالكم ان شاء الله. شكرا. ما نطولش بزاف، ولكن شخصيا سعيد بالعوده للمعهد، المعهد اللي دخلت ليه المره الاولى قبل ربما 12 و 13 سنه. كان عندي تجارب او ذكريات ربما انسانيه اكثر منها حاجه اخرى. انا حاجه وحده اللي غنكمل على الكلام اللي قال سفيان وجمعني مع حمزه الصباح، كنا كندويو في البيرو على قبل هذه القضيه، هو ان الصحافه ديال اليوم تبدلات وتغيرات فقط لان الوتيره باش غادي المحتوى بشكل عام او غادي الاخبار بشكل عام ولا اسرع مما يتوقع او يتوقع. اول قصه عندنا ديال الاخبار وديال النبأ هي قصه الهدهد مع سيدنا سليمان، اللي جيتك بنبأ يقين، قد جئتك بنبأ
يقين. هذا اليقين غيبقى الى ان تقوم الساعه، ولكن الطريقه تغيرت، لان الى غيتقاد او لا خاصنا نمشيو مع شنو كيتطلب الوقت الحالي وشنو باغي المتلقي اكثر من انني ندير بلاصه المتلقي، لان هذه خطا شاسع وخطا كبير جدا. ما عمرني ندير راسي بلاصه المتلقي، يعني ما عمرني غنعرفو. خصنا نعرفو شنو باغي، لان كيف ما قلنا صباح مع حمزه فاش ربح الدراجه اين هو الرجاوي اللي فرحان. شنو خصني نعطي للرجاوي ورا العشره بالضبط؟ شنو بغا؟ غندير راسي في بلاصتو، غندير راسي في بلاصتو انطلاقا من الذات ديالي. والذات هي اكثر حاجه اللي كتهرس الصحافي وكتخليه ما يكملش وما يعرفش شنو باغي الطرف الاخر. والحياد الا بغى الصحفي يكون ناجح خصو يكون اكثر حيادا، ماشي فقط غير في الاعلام ولكن حتى في حياته الشخصيه، يكون اكثر قربا للعلم، اكثر قربا للحق، اكثر قربا انه ما يحكمش على الناس. فاش كتجمع مع الوسائل المتاحه اللي تكلم عليها سفيان في التقديم ديالو، كتعطيك واحد وبين قوسين واخا ما خصنيش نقولها، مع واحد الاداره اللي صراحه بدون حمزه ونبيل راهم عايشين معنا التجربه بدون رمي الورود على احد. ربما من اسباب نجاح البطوله هي الاداره ديالها، الاداره اللي فيها واحد الشعار مطلق كنقولوه هو الحريه المطلقه وتماره المطلقه. تماره كاينه تماره، ولكن كاينه حريه كبيره ان اي واحد خصو يجي يكون مسؤول درجه اولى، ولكن بدون ما يحس او يشعر بانه كاين شي واحد كيتعامل بمنطق السيد والعبد. حنا كنتعاملوا دائما بمنطق الحافله. شنو هي الحافله؟ ان السائق هو الاعلم بالطريق، لكن ليس هو الاعلم بينهم. ماشي بالضروره يكون الاعلم بينهم هو السائق، الاعلم بالطريق هو اللي كيكون السائق، واللي اللور يقدر يكون عنده الدكتوراه في شي حاجه ولكن لا يعلم الطريق. لذلك حنا كنتعاملوا بمنطق 1 2 3 4، ماشي الف ب ج د. لذلك ربما هذو من الاسرار ديال نجاح البطوله. سفيان قال القسم المهم فيما يتعلق بالوسائل، وسائل التواصل او وسائل العمل الخاصه بالبطوله، انه واحد القسم تقني كبير جدا. وربما التركيز ديال البطوله منذ سنوات خلت هو على هذا القسم هذا بدرجه كبيره، يعني كيفيه ايصال المعلومه اكثر من المعلومه بذاتها. الى ايمان كريم اللي كنوجه لها التحيه لانها جارتنا بنت جيران، فانا غندير شويه الفرزيات. الى ايمان جابت معلومه ولكن ما عندهاش فين تنشرها، وانا عندي فين نشرها بطريقه يعني كيف ما قال سفيان في البريزونطاسيون ديالو، يعني بطريقه غتوصل اكبر عدد من الناس وفي افضل حله. انا المعلومه ديالي اللي غتوصل اكثر، واخا ايمان جابت معلومه افضل ومعلومه يعني اثمن. شنو السبب؟ السبب انه الوسيله والطريقه تكملان بعضهم البعض باش يكون عندنا واحد المؤسسه صحفيه ناجحه، ماشي صحفيه بالضبط، اعلاميه ناجحه. لان مهمه الاعلام كيف ما قلنا قبيله في الاوف راه كانت كديرها الجاره مع الجاره. دابا ولاو الامهات كيمشيو للواتساب، هما باقيين في نفس الهضره ديالهم، راه باقيين كينشروا الاشاعات والطياره غتجي غتلوح الموبيل، ولكن عبر الواتساب. دونك لا اغير من شخصي ولا اغير من طريقتي بقدر ما اغير من وسائلي في التواصل في انتظار الاسئله ديالكم. وشكرا. Dans d'autres pays comme l'Italie ou la France, les diffuseurs officiels des championnats locaux, c'est des acteurs de l'internet, à Amazon. Donc, les télé classiques qui répondent les appels d'offres. Donc ça va enclencher un changement dans la consommation du contenu sportif. علاش؟ لأن فاش كيجي un acteur comme Amazon اللي un pure player internet اللي ما عنده لا اونتين، ما عنده لا ديفوزيون، ما تيبيع ابونمون، ما تيبيع اي كوميرس. دونك هنا ça va enclencher une transformation de la consommation digitale. انا جو بونس المشكل ماشي في الوقت، المشكل في الطريقه اللي كيتسوق بها السبور. لان كتشوف دابا فاش ولاو الفلوس في الكره الماتشات تخنقوا، وليتي كتشوف ماتشات مزيرين، فراقي كيرجعوا اللور، ما كايناش الفراجه. شحال هادي كنعقل بحال دابا شديتيها كاس افريقيا للامم، كانت الفراجه فيها احسن من كاس اوروبا. شحال هادي كانوا فيها بيوتا واعرين، كان فيها الفراجه فريمون. انا كنعقل بيوتا ديال اوكوشا وبيوتا زعما شي حوايج اللي اليوم تمشي تشوف كاس افريقيا الفلوس كثروا،
اللعابه جايين بداك المايند سيت ديال على برا، لونجو كبير، الضغط كبير على الفرق، كلشي خصو هي راه كاين 24 فريق 24 فريق باغيين يربحوا، وراه في التالي راه وحده اللي كتربح. دونك عندك 23 عارفين راسهم من بعد غيزبلوها مع الجمهور ديالهم، مع المسيرين ومع دونك هادشي تيخلينا شنو نتسائلوا فين غاديه الكره، لان كنهضر على الكره سبيسيفيكمون لان كاين رياضات اخرين عرفوا يطوروا من راسهم، عرفوا يبدلوا في المنظومه. يمكن ماشي غير الوقت، غير الطريقه باش غتولي الكره كديفوزا ماشي هي الطريقه دابا. يمكن تزيد لونغاجمون مع الفان، لانتراكسيون مع اللعابه، بوتيتر التشكيله، راه ماشي المدرب اللي يحط راه الجمهور. ما كتعرفش اليوم اف سي برشلونه عنده ابليكاسيون لي فان تيتحكموا في لي ديسيزيون دو كلوب. انا توني غيشوازي نايك كتعطي 3 لي بروبوزيسيون والجمهور كيفوتي انا مايو غتلعب بيه الفرق العام الجاي، ولا كيديسيديوها الريسبونسابل ماركتينغ اللي بغينا. دونك الجمهور ولا بارتي برونونت في لي ديسيزيون دو كلوب. دونك هنا فين كاين لو ترانسفورماسيون، ماشي فورسيمون في لا ناتور دو جو، حيت دي ناتوراليزي لو جو ما غيكونش في صالح لو جو لوي ميم، مي transformer la consommation ديال داك le sport ولا le jeu, c'est ça ce qui va faire la différence. لا réalité augmentée. اليوم بحال دابا في كورونا بزاف ديال الناس بحال دابا شتي لا فورمولا 1، لا فورمولا 1 باعوا 185 مليون اورو ديال لي باك في اي بي باش يتفرج بنادم باش بكاسك 3 دي. تيجيب داك الكاس 3 دي تيشريه بواحد 20 ولا 30 دولار وكيتفرج في الماتش، هو راه مريح في دارو بحال اللي راه تيتفرج فيه في وسط التيران، في وسط الحلبه. دونك دوكو هاد لا ترانسفورماسيون ديال لا كونسوماسيون ديال الكونتوني هي اللي غتخلي هاد لا نوفيل جينيراسيون غترجع تكونسومي الكونتوني ديال الفوت ولا ديال دوطر سبور. شكرا. وي السلام عليكم. رفيق الحبيب، اولا كنبغي نشكر طاقم البطوله اللي فتحوا لنا الفرصه انا والزميل ديالي حمزه فتره التدريب عندهم، وكنقول بلي كدوز عندنا احسن الفترات اللي كندوزو، كنبغي نشكرهم. ثانيا كنبغي نسول السي سفيان الفيلالي على ان كيف ما كنشوفوا ان المنابر اللي دوليه واللي مختصه في الرياضه ولات مازال ما سمعتوش بهم، ولكن داكشي كيجي تدريجيا وتلقى الناس اللي غيخدموا لك الكونتوني ديالك. السلام عليكم، معكم حمزه عماره. انا ما عندي سؤال، عندي كلمات شكر للطاقم البطوله واي واحد خدام في البطوله. كنبغي نشكرهم انهم فتحوا لنا الفرصه انا والزميل ديالي باش ناخذوا معاهم اللحظه ديال التدريب، وكنقول لهم باللي الخدمه في البطوله شحال واحد ما كيعرفهاش، انا البطوله كتخدم بحال شي عائله. انا والزميل ديالي من نهار دخلنا عمرنا ما الدراري استقبلونا بواحد الاستقبال اللي جميل، منهم السي زيد واسامه، وكنشكروا حتى عبد الملك اللي حنا ديما خدامين دابا معاه وكيعاوننا في شحال من حاجه، وكنشكروهم بزاف وكنتمناو ندوزو معاهم فتره ديال التدريب وما نخيبوش الظن ديالهم، وكنشكركم بزاف. وقيلا جو بو عاد الشباب زعما كاينه انايا الشياب. انت يا احمد جو ميكسكيز في المداخله ديالك عجبتني قبيلات قيت واحد الحاجه. الكوفيد لي جورناليست كيجيونا دي فوتو جو ميكسكيز جبتها ديجا مع احمد في واحد الجمعيه وديك المسائل. لي فوتو كيجيونا ضعاف. اما هنايا واش من الفوتوغراف ولا من لو كلوب اللي عازل ان فوتوغراف كي ني با بروفيسيونيل؟ غادي تشرح لي هاد لوبيراسيون هادي. انا عندي جاوبك على السؤال لان انا عندي نفس لا غومارك. النهار الاول اللي وصلنا تصاور في لا فيديراسيون شفت داك الشيء، درت واحد لاناليز باسكو الميتي ديالي قبل كانت هي هادشي ديال لا فوتو هذا. المشكل اللي كاين كبير في هو ماشي مشكل واحد، كاين واحد المعادله اللي كاين واحد كيفاش عزلوا المصورين، ما كاينش كفاءات.
وكاين واحد المشكل كبير اللي هو يمكن سائر في هادشي ديال الديجيتاليزاسيون، ان هي راه مصوره تلقاها محترفه ولكن ما تعرفش تستعمل الوسائل الرقميه. دابا انا عرفت المشكل دابا هذاك ديال بالضبط ديال الفيدراسيون مشكل ساهل. هو شنو تيدير المصور ملي تيصور تيصيفطو في واتساب تصاور، اون فوا هو تيصيفط التصاور في واتساب لا كاليتي كتزيد اوتوماتيكمون. راه هي سامبل، خاص يكونوا غير ندخلوها للبيسي وصيفطوها للكلاود، هما تيتعاملوا بيناتهم بواتساب واحد العشوائيه اللي كتخلي ديك الرداءه ديال التصاور. يعني فين كاين المشكل؟ كاين بزاف ديال الجهات، كاين حتى داك المسؤول اللي كاين في الجامعه اللي هو خاصو يكادري هذا الشيء، واللي هو تنقولوا في الدارجه ديالنا الامين ديال المصورين، راه هو خاصو يكون واقف على هذا الشيء. والى ما غير ذلك من المشاكل اللي هما راه بساط، غير خاص شي واحد اللي يوقف عليهم ولا شي واحد اللي فاهم باش يدفع داك الشيء لواحد الطريق صحيح. غير توجور هذا القوس على السي ما غنطول شويه. كان واحد الماتش الفيس مع الزمامره، ناف فوتو كلهم بالفتح، كاين حتى واحد الزمامره، كاين حتى واحد الزمامره. حنا المصور الزمامره ديال الفتح، حنا المصور اللي صيفط ديال واحد هذاك ما مبريفيش هذاك نورمالمون خصو يقولوا له بيسكو راه انت راه المصور الوحيد، راه هما لي جايد لاينز والحوايج اللي خصك دير. تصور ديال جوج فراقي، تصور من زوايا مختلفه، تصور هادشي كامل. شنو هو لو كيما قال لك ديال الامين ديال خاص واحد كيما تنقول واحد الجايد لاينز، واحد كيما ماشي كاين شارج ولكن واحد الجايد لاينز ديال واحد شارج. ها شنو خاصني؟ خاص انت تمشي غتصور لي الفرقه الفلانيه هذه واقفين. وهذا هو لو بروفيسيوناليزم. انا فين بغينا نوصلوا كاملين. راه لو بروفيسيوناليزم باس باغ لا، باس باغ لي شوز كلير ايدونتيفيي اي كونترولي. راه شوف راه اسامه كيتحط بروسيس ياك، اسامه يقدر ما يكونش هنايا ولكن راه عارف شنو واقع، لان لو كونترول لو فيت انني جو تو في كونفيونس ne veut pas dire que je ne vais pas te contrôler. انا جو تو في كونفيونس بيناتنا ثقه متبادله، ولكن ديما داك الكونترول علاش؟ باش كتخلي بنادم فايق معاك. حنا راك عارفين المغربي ديالنا فاش تتغفل عينو تيقدر يمشي ينعس يطول في الناس، دونك ديما فيقوا شي شويه. عرفتي واقيلا جبتو رانا عارفين يا انت نطبقوا لا عاد تشوف غايجي فيك يا انت. السلام عليكم، معكم طالبا ولا جراح. تكلم السي اسامه قبل قليل على الكفاءه، يعني في الاختيار ديال المصورين ديال الصحفيين المصورين. ما حدك جبتي هذا المصطلح ديال الكفاءه، شنو هو المعايير اللي كتعتمدها منظمه البطوله في اختيار صحفيين رياضيين او ولوج سوق الشغل بالنسبه لمنظمه الاعلام؟ حنا عندنا الحاجه اللي ما شرحناش ليها واللي يمكن شرح لها شويه السي زيد، هي حنا في البطوله عندنا واحد البروسيس مقلوب. كيفاش مقلوب؟ حنا زعما بروميير كريتير زعما ما تنشوفوش الدبلوم، زعما هي بيان سور داكشي اللي اكاديميك داكشي مزيان الواحد يكون عنده واحد الباركور يكون هذا، ولكن حنا كمن الكفاءات اللي زعما تنقلبوا عليهم هو ولد ولا بنت الناس. هذه اول حاجه، هذه الكفاءه انا بالنسبه لي الاولى. ثاني حاجه واش الراس صغير ولا لا، هذه الكفاءه الثانيه. ابخي راه واحد الا خرج من المعهد ولا من المدرسه ولا من الجامعه ولا خدا الدكتوراه ولا خدا اللي دار، راه في الاخر راه ما تيعنيش انه شاد الميتي، حيت الميتي هي ولا هذيك الحرفه اللي تيقرا. نتوما راه تقراو حرفه، راه تقراو صحافه، راه تخرج حريفي في الصحافه، ماشي تقرا تيوري ولا. يعني مادام انك يلاه كتبدا في العمل زعما ولا في الستاج ولا فدا، يلاه كتبدا طبق داكشي اللي قريتي، حيت القرايه غير تكون غير تيعاونوك باش يحطوك واحد لي باز. دونك ما يمكنش غنقولوا حنايا واحد غنجيبوه جديد غنقولوا واش حرفي، لا. يعني ما يمكنش واحد عاد خارج من المدرسه غنقولوا حرفي، ولكن حنا علاش نقلبوا؟ علاش نقولوا كل الناس لابد الناس داك اللي غيجي باش يبني اون كارير، ماشي جاي باش يدير حوايج ولا يدير طرطه هنا ولا هنا، حيت كاين كل واحد كيفاش عنده ولا. والحاجه الثانيه صغير الراس هي باغي يتعلم، حيت تيجي باش يطبق داكشي اللي قرا ويتعلم مع ناس اللي قدم منه ويحترمهم والامور كتزيد لقدام.
زيد مازال صحيتي مازال راه تدخل عاوتاني والله الا تعيش فيك الوضع بنيه اخرى راه مرحبا نوضي مادموزيل. خصنا نديرو عليك لان طويل باش نجاوبك عليه. غير هو كتبقى لا كريديبيليتي ديالك، يعني كل ما كانت واحد المصداقيه وواحد التعاون وواحد الروح ديال ليكيب، لان البطوله راه ماشي انا اللي بنيتها ولا هي كنت انا من الناس اللي اسسيتي، ولكن راه كاين واحد التعاون ديال واحد ماشي حنا اللي حاضرين، راه كاين واحد الجنود اللي كاينين بزاف اللي تيخدموا الليل والنهار هما اللي تيخليو هذا المنبر يطلع. ولكن كيفاش نجحنا هي قصه طويله، زعما ما نقدرش نلخصها بجوج كلمات ولا ثلاثه. غير هو الواحد تيخصو الصبر والمداومه على الحاجه، وراس المال الصحفي هو الكريديبيليتي. الا ما عندوش المصداقيه غيحيد ديك الحرفه يمشي يبدل شي حاجه. يلا صاحبي لا ما كنحس. عبد الحليم موقع سي تي في. عندي سؤال موجه للسي محمد والسي اسامه والسي سفيان، كلهم في المجال ديالو. هضرنا بطبيعه الحال الايجابيات اللي كاينه في المجال ديال الصحافه الرياضيه والصحافه بصفه عامه. الان بغينا نعرفوا التحديات اللي كاينه امامكم في الصحافه الرياضيه وبالنسبه للمواقع الالكترونيه. شكرا. بالنسبه لي دو مون بوين دو في زعما شخصي، التحدي هو كاين في لا ترانسفورماسيون ديال لو كونتوني كما هضرت عليه. من ناحيه اليوم الصحفي ما بقاش يقدر غير يدير غير الكتابه وصافي، خصو يطور من نفسه باش يقدر يدير الفيديو ويدير الكوميونيتي مانجمنت ويدير بزاف ديال الحوايج اللي يمكن اليوم كيديروه 3 ولا 4 دي بروفيل. ما يمكنش انت تقول صحفي انا كنكتب مزيان بالعربيه وعندي واحد الفكر وعندي، لا، خصك تقنيا تكون واصل باش انا غدا فاش غيجي لو كونتوني غيكون عندي كيدار بواحد الناحيه بواحد بزاف. حيت دابا الكونتوني كيتفرق، تقدر ارتيكل ترجعوا فيديو، ترجعوا روبورتاج، ترجعوا ستوري، ترجعوا ليان فيسبوك، ترجعوا تيك توك، فهمتي؟ دونك الا ما كانش الصحفي عنده لو كوتي تكنيك باش يقدر يديفوزي ديك لانفورماسيون في هاد لي كانو كاملين، غيبقى كونطوني لارتيكل اللي انا بالنسبه لي الونتي غيموت لارتيكل كما كنعرفوه اليوم. دونك هذا هو لو بوين دو. ما عرفتش الزايد عنده ولا اسامه. هو نفس دائما يعني الاطار اللي كيتكلم فيه سفيان، يعني دائما كنهضروا على الوسائل اللي غتوصل بها المعلومه، الوسائل اللي غتوصل بها المتلقي. لكن على المستوى الصحفي او على المستوى الاعلامي كرجل او كامراه تمارس عمل الاعلام والاخبار، بالدرجه الاولى هو عدم الانصياع وراء هذا الشيء اللي كيندار، اللي هو كيف ما قلنا الوسط الا تلوث او كاينين مثلا صناع محتوى احرار ولا كل واحد كيصوب داكشي اللي بغا. عندك انت خيارين فقط يعني من هنا لقدام، هاد الخيارين جوج شنو هو؟ واش تنص عليهم ولا تحافظ على ديك الهويه ديالك. وباش تحافظ على الهويه ديالك بسيطه جدا، هو ان المصداقيه كيف ما قال اسامه، لان حنا عندنا واحد التحديات كبيره بزاف. هذا الكلام قلته مع حمزه الصباح. غير المعلومه فقط، البطوله تنشر كتنشر 10% من المعلومات اللي كيجيوها، 90% ما كنشروهمش، لان لو نشرنا 90% ربما ما عرفتش عندنا ربما تا سي احمد عارف المساله هذه كنا تناقشنا فيها واحد الخطره. حنا ضد اننا التشهير، ضد اننا ننشر الفضائح، ضد اننا نستفزوا، ضد ربما في بعض الاحيان قد نغلب مصلحه الوطن، يعني في امور عندها علاقه بامور معينه. ربما كاين اللي يقدر يلاحظها فيكم في المباراه ديال الرجاء وشبيبه القبيل كذا على سبيل المثال. اما ما دون ذلك مستحيل. اذا كيف تحافظ كيف ما قلنا على المصداقيه؟ المصداقيه في من غتكون؟ ما غتكونش في الوسائل، غتكون في الشخص اللي خدام، وتستغل الوسائل احسن استغلال. كيف ما هضرنا على النقطه دابا اللي تكلمنا على المصورين الصحفيين والصور غير لائقه، لانه الا كنتي انت كفء راه لا يعني بانك انت رقم واحد ولا غتوصل المعلومه كما هي، لان خصك تحسن التعامل مع الوسائل. وباش تحسن التعامل مع الوسائل وانت ماشي كفء راه ما عندك ما غتوصل. اذا خصك تجمع بيناتهم جوج، وهذا اكبر تحدي يواجه المواقع الالكترونيه. وربما راه بدينا فيها فعلا، غتلقاو ابار يعني الوضعيه الوبائيه لخدمات يعني اقتصاديين على عدد من المواقع ما قدراتش تسير ركب وراه اصبحت دابا ذكرى. السلام عليكم، موقع سي تي في.
السؤال ديالي موجه للسي اسامه. كنشوف السي اسامه ان كثره المنابر الاعلاميه ولا كونكورونس ساهمت بشكل كبير في هذه الماده الاعلاميه ديالها. انتم كموقع البطولات كيفاش كتعاملوا مع هذه النقطه، خاصه كنشوفوا ان المنابر الاعلاميه في اكس او في كيحققوا نسبه مشاهده عاليه، واش كتباطيو نسبه المشاهده او على جوده الماده؟ هو ديما تيخص يكون داك الميزان، والميزان بين باش تجيب مشاهدات عاليه وتحط واحد الكاليتي دو كونتوني. هي الصراحه راه صعيبه كما تنعرفوا ان في ماشي ما نقولش المجتمع المغربي ولكن واحد الفئه من المجتمع المغربي هي تتقلب على التفاهه. يعني واخا انت تعطي شي حاجه زوينه هي تقول لك لا ما بغيتش هادشي زوين، بغينا. وهذا هو التحدي ديالنا اللي ديما تيكون تنحاولوا اننا ما امكن كما قال السيد اللي تندوزوا راه واحد 10% ديال الكونتون، اما الفضايح اللي تيجيونا داكشي تتحاول باش تيليميني شويه باش ديما تتخلي واحد لا كاليتي في الكونتون. هي بيان سور تيهربوا لك بزاف ديال الزوار اللي تيمشيو لواحد الكونتون اللي هذاك، ولكن ديما انا تنقول حنا عندنا 13 عام ديال التجربه، زعما الله يعاونهم، زعما ما يمكنش ملي كتبني واحد لا مارك ولا واحد ليماج دو مارك اللي فيها واحد الكريديبيليتي خاصك محافظ عليها. شوف هذا هو النجاح، تاكل زعما بحال تقول الضريبه ديال شي حوايج هي هذه، انك تخسر شي واحد النسبه ديال الجمهور ولكن خاصك تصبر وصافي. D'accord, j'avais terminé.